السلام عليكم. دلوقتي احنا هنتكلم على جهاز جومكس زوم 35. الجهاز اللي موجود قدامنا حاليا، الجهاز ده واخد من لايكا وسوكيا. تمام، هو جهاز ممتاز في الشغل بتاعه، بس اللي اول مره يشتغل عليه هيحس ان الموضوع غريب عليه شويه، اللي هو مش فاهم هو بيشتغل على ايه بالظبط. اللي يشتغل على سوكيا هيحس ان هو فيه من سوكيا بس مش عارف يشتغل عليه، واللي يشتغل مع لايكا نفس الكلام. الجهاز ده فيه من الاثنين، تمام، بس الجهاز في الاوبشن بتاعه من جوه سهل جدا، واللي يشتغل عليه هينسى لايكا وسوكيا شويه، بس هو جهاز ممتاز في الشغل يعني. وحاليا هنتكلم على جهاز جومكس زوم 35 اللي موجود معانا حاليا. تمام، دي الصفحه الرئيسيه اللي موجوده معايا. هنتكلم اول حاجه فيها موجود في الصفحه من فوق ده طبعا التاريخ. بعدين بيقول لي انت الجهاز مظبوط على النمبرز اللي انت هتشتغل دلوقتي عليه، النمبرز. يقول لي دي الصفحه الاولى اللي هي صفحه مقدمه الجهاز. بعد كده بيقول لي التلت بتاعك او الليفل بتاعك مظبوط اللي معمول عليه علامه صح. بعد كده بيبين لي علامه اليو اس بي. تاني حاجه بيبين لي علامه الاستخدام او اليوزر بتاعي اللي هو بين الحروف والارقام. واخر حاجه معايا علامه البطاريه معايا مليانه على الاخر اللي هي فول طبعا. بعد كده بيقول لي بقى الصفحات اللي موجوده عندك في اول صفحه او الست برامج اللي موجوده معاك في الصفحه الرئيسيه. عندي الابلكيشنز، دي البرامج المساحيه اللي موجوده على الجهاز. تاني حاجه معايا الداتا، البيانات اللي انا اقدر ادخل بيانات او اخد بيانات من على الجهاز، تمام، او الجوبات اللي موجوده في الجهاز. تالت حاجه معايا السيتنجز. رابع حاجه اللي هو ريفرنس سيرفي. خامس حاجه اللي هي التحويلات، اللي انا لو عايز اخد حاجه من الجهاز او حطيت فيه فلاشه موجوده وعايز اخد من عليها حاجه مع الجهاز او ادخل حاجه للجهاز. واخر حاجه معايا التولز. وان شاء الله هنبدا في شرح كل برنامج لوحده من البرامج ديت في الصفحه الرئيسيه، يعني ان شاء الله في الفيديوهات الجايه. اول حاجه هنبدا نشرحها في الابلكيشنز، ازاي اللي انا اسطب الجهاز، الستيشن والباك، الريفرنس لاين، الستيك اوت، الريسكشن. كل حاجه هنبدا شرحها ان شاء الله بالترتيب، وان شاء الله ربنا يوفق الناس جميعا باذن الله.